السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله في قناتي على اليوتيوب. راح استكمل اليوم حديثي عن مرض القاتل الصامت. اللي مو عارف عن ايش بتكلم يروح يشوف الفيديو السابق اللي تكلمت فيه عن مرض ارتفاع ضغط الدم. راح اترك لكم الرابط في صندوق الوصف تحت. راح نتكلم اليوم عن ايش هي القراءات الطبيعية لضغط الدم، ومتى نقول ان المريض عنده ارتفاع في ضغط الدم. ايش هي المعلومات المهمة اللي لازم تعرفها قبل ما تزور الدكتور في العيادة، وكيف نقيس الضغط بالطريقة الصحيحة، وغيرها من المعلومات المهمة. تابعوني لآخر الفيديو. السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا وحياكم الله في قناتي على اليوتيوب. معكم الدكتورة حسنة عمر دماس، استشارية أمراض الباطنة وأمراض وزراعة الكلى للكبار، مهتمة بالجودة وتثقيف المرضى وتوعيتهم. حبيت أبدأ هذه القناة عشان تكون منصة تثقيفية وتعليمية ونقطة تواصل ما بيني وبينكم. أتمنى دعمكم للقناة بالاشتراك، تفعيل جرس التنبيه عشان يوصلكم الفيديوهات أول بأول، وتعطونا إعجاب وتشاركوا الفيديو مع الأهل والأصحاب. متى آخر مرة شيكت فيها على ضغطك، وكم كانت القراءات؟ التوصيات العالمية بتنصح بالتالي: إذا كان عمرك 18 سنة وما فوق، المفروض يتم قياس الضغط عندك على الأقل مرة كل سنتين. إذا كان عمرك 40 سنة وما فوق، أو كنت ما بين 18 سنة و 39 سنة ولكن عندك أحد عوامل الخطر لارتفاع ضغط الدم اللي احنا تناقشنا فيها، المفروض يتم قياس ضغطك مرة كل سنة. إذا تم تشخيص ارتفاع ضغط الدم عندك لا سمح الله، راح تحتاج تتابع بصورة دورية ومستمرة في العيادة مع الدكتور علشان يقدر يتابع قراءات الضغط عندك ونتأكد من استجابتك للعلاج. انتم كمان اكتبوا لي تحت في التعليقات متى آخر مرة شيكتوا فيها على ضغطكم، وكم كانت القراءات، وأنا إن شاء الله راح أحاول أشوف كل التعليقات. عند زيارتك للدكتور عادة بيكون الموعد في العيادة محدود، فنصيحتي لكم علشان ما تنسوا أي أسئلة عندكم واستفسارات اكتبوها في ورقة قبل موعد الزيارة، تاخذوها معاكم للموعد علشان تقدروا تسألوا وتستفسروا من دكتوركم وتستغلوا وقت العيادة على أفضل وجه. راح أعطيكم بعض الأسئلة اللي ممكن تستفسر منها من دكتورك بخصوص ارتفاع ضغط الدم. إيش أنواع التحاليل اللي راح أحتاجها يا دكتور؟ هل أحتاج أبدأ أدوية الآن؟ إيش أنواع الأكل اللي راح ترفع الضغط عندي، وأنواع الأكل اللي توصفيها اللي ممكن تساهم في انخفاض الضغط عندي؟ إيش مستوى النشاط البدني المسموح لي فيه؟ كل كم راح أحتاج أراجع في العيادة؟ هل أحتاج أقيس ضغطي في البيت؟ هل في محاذير أحتمي منها أو أمتنع عنها؟ هل أحتاج أشوف اختصاصي آخر زي اختصاص القلب؟ إذا كنت أعاني من أمراض أخرى، كيف أوازن بين ضغط الدم والأمراض الأخرى؟ ممكن تسأل دكتورك إذا عنده أي مطويات أو مطبوعات عن ارتفاع ضغط الدم، راح تفيدك وتفيد أفراد الأسرة. ولا تنسى كمان تكتب أي أعراض تشتكي منها علشان تبلغ دكتورك. لا قدر الله ألم في الصدر أو صعوبة في التنفس، هذه معلومة جدا مهمة إن احنا نعرفها، لأنها راح تفرق معنا في الفحوصات والتحاليل اللي راح نطلب لكم إياها. دكتورك راح يسألك أسئلة بالتفصيل عن التاريخ المرضي، تاريخ العائلة المرضي، زي مثلا ارتفاع في ضغط الدم، مرض الكوليسترول، أمراض القلب، جلطات الدماغ، أمراض الكلى أو السكري لا سمح الله، تاريخ الأدوية من مكملات غذائية لفيتامينات، لأن هذه جدا مهمة وراح تفرق معنا في وصفنا للعلاج المناسب لكم لارتفاع ضغط الدم. وهذه المعلومات كلها غطيناها في الفيديو السابق عن الأدوية. اللي ما شاف الفيديو راح أترك لكم الرابط في صندوق الوصف. بعد ما تخلصوا هذا الفيديو اضغطوا عليه وشوفوه. هل بتدخن أو لا؟ إيش نظامك الغذائي والرياضة اللي أنت ماشي عليه الآن؟ لو كنت من الناس اللي بينسى المعلومات، ممكن تجيب معك أحد أفراد الأسرة علشان يفتكر معك الأسئلة ويتذكر تعليمات الدكتور. كيف يتم تشخيص ارتفاع ضغط الدم؟ لما تزور الدكتور راح ناخذ لك قراءة الضغط، بينحط زي القطعة القماش على أعلى الذراع، إحنا نسميها الكف زي ما انتم شايفين في الصورة، راح تتنفخ وبتاخذ لنا القراءات لضغط الدم. خليني أشرح لكم إيش هي الأرقام اللي بتطلع لنا لما نقيس ضغط الدم. عندنا رقمين، الرقم العلوي أو الرقم الأول هو بيقيس ضغط الدم في الشريان وقت انقباض عضلة القلب، نسميه ضغط الدم الانقباضي. والرقم الثاني اللي في الأسفل هو ضغط الدم في الشرايين عند انبساط عضلة القلب أو ضغط الدم الانبساطي. الشخص الطبيعي عادة بيكون عنده ضغط الدم تحت 120 على 80 ملم زئبق. قبل ما نشخص ارتفاع ضغط الدم كمرض، في عندنا مرحلة تسبقه نسميها ما قبل ارتفاع ضغط الدم،
عادة بيكون مستوى الضغط هنا الانقباضي ما بين 120 ل 129، والضغط الدم الانبساطي تحت 80. هذه المرحلة مهمة لأنه إذا ما قمنا بالتغيير في نمط الحياة ممكن يستمر ضغط الدم في الارتفاع إلى أن يوصل لمرحلة مرض ارتفاع ضغط الدم. علشان كذا جدا مهم إنكم تتبعوا التعليمات اللي راح أذكر لكم إياها في الفيديو بخصوص تغيير نمط الحياة اللي تساعدكم على أنكم تقللوا من خطورة الإصابة بمرض ارتفاع ضغط الدم. تشخيص مرض ارتفاع ضغط الدم في عندنا فيه مرحلتين، مرحلة أولى ومرحلة ثانية. المرحلة الأولى إذا كان ضغط الدم الانقباضي اللي هي القراءة الأولى ما بين 130 إلى 139، والضغط الدم الانبساطي ما بين 80 و 89 ملم زئبق. المرحلة الثانية من ارتفاع ضغط الدم بيكون في عندي الضغط الانقباضي يساوي 140 أو أكثر، وضغط الدم الانبساطي يساوي 90 أو أكثر ملم زئبق. في عندنا حالات ارتفاع ضغط الدم الطارئة إذا كانت القراءات أكثر من 180 على 120، تعتبر هذه واحدة من الحالات الطارئة اللي تستوجب رعاية طبية عاجلة في المستشفى. إذا كان عندك ارتفاع حاد في ضغط الدم مع وجود أحد هذه الأعراض، ألم في الصدر، صعوبة في التنفس، تنميل أو ضعف في الجسم، زغللة في العين، لازم تروح المستشفى على وجه السرعة. وعلى فكرة في بعض المرضى يرتفع الضغط عندهم لما يجوا العيادة، هذه طبيا تسمى ارتفاع ضغط الدم بسبب البالطو الأبيض. علشان كده نحتاج إلى عدة زيارات للعيادة في 3 مرات مختلفة قبل ما نشخصك بارتفاع ضغط الدم. في الدقائق الجاية راح أتكلم عن بعض المحاذير والإرشادات وأنبهكم على بعض الأخطاء الشائعة لما نقيس ضغط الدم. إذا تم تشخيصك بارتفاع ضغط الدم فأنصحك تشتري جهاز عشان تقدر تتابع ضغط الدم في البيت وتكتب القراءات وتجيبها لدكتورك عند المراجعة. على حسب توصيات الجمعية الأمريكية للقلب ما تنصح بالجهاز اللي ينحط على المعصم لأنه راح يعطينا قراءات غير دقيقة. دائما أقول لمرضاي جيبوا جهازكم معاكم على العيادة عشان أقدر أشوف القراءات المأخوذة من جهازكم وأقارنها بالجهاز تبع العيادة، راح تعطيني فكرة عن دقة الجهاز حقكم. لازم نتأكد قبل ما ناخذ قياس الضغط سواء في البيت أو في العيادة إنه قطعة القماش اللي احنا نسميها الكف اللي تنحط أعلى الذراع يكون مقاسها مظبوط، لا تكون ضيقة ولا تكون واسعة لأنها راح تعطينا قراءات خاطئة. من الأخطاء اللي بنشوفها إنه أحيانا المريض يكون جاي دوب داخل العيادة ماشي مسافة من المواقف وعلى طول يتم أخذ قراءة الضغط له. المفروض تكون مرتاح ما بين 5 إلى 10 دقائق قبل ما نقيس ضغط الدم لك. مهم جدا إنك ما تشرب شاي أو قهوة قبل ما نقيس الضغط، لأن مادة الكافيين معروف إنها ممكن ترفع من ضغط الدم. ما تدخن قبل ما نقيس الضغط، مادة النيكوتين ممكن تسبب ارتفاع حاد في ضغط الدم فراح تعطينا قراءات عالية. لازم تلبسوا ملابس مناسبة بحيث إن احنا نقدر نرفع الكم ونحط الجهاز على الذراع لقياس ضغط الدم. يتم قياس الضغط في العادة من الذراعين من اليمين ومن اليسار علشان نتأكد من عدم وجود أي اختلاف في القراءات. وجود عدم توافق في القراءات ممكن يدل على أمراض معينة. في بعض الأدوية ممكن ترفع لك الضغط، مثال عليها الأدوية المسكنة للألم، الأدوية المستخدمة للاكتئاب، حبوب منع الحمل وغيرها، فتأكد أنك تبلغ دكتورك بهذه الأدوية. وزي ما تكلمنا في الفيديو السابق عن الأدوية إنه مهم جدا أنك تجيب الأدوية معك للعيادة علشان يراجع لك هي الدكتور وتستفسر منه إذا في وجود أي تعارض ما بينها وبين الأدوية اللي حتنصرف لك لارتفاع ضغط الدم. بتختلف التحاليل والفحوصات اللي نطلبها من مريض لآخر على حسب هل التشخيص ارتفاع ضغط أولي أو ثانوي وهل في أي أمراض أخرى. التحاليل بتشمل تحاليل دم وتحاليل بول، وفي بعض الأشعاعات ممكن نطلبها. راح يطلب لك الدكتور تخطيط القلب أو رسم القلب الكهربائي، هو غير مؤلم زي ما انتم شايفين في الصورة، بيعطينا رسم لكهرباء القلب بتساعدنا نعرف إيش وضع القلب. في بعض الحالات نحتاج نطلب لها تصوير التلفزيوني للقلب اللي احنا نسميه الإيكو، راح يعطينا صورة موضحة لعضلة القلب. في بعض الحالات الخاصة راح يطلب الدكتور تركيب جهاز صغير يسمى قياس الضغط الدم المستمر لمدة 24 ساعة، راح ياخذ القياسات بأوقات منتظمة طول اليوم والليل وبيعطينا نتائج جدا دقيقة تساعدنا في تشخيص مرض ارتفاع ضغط الدم. علاج ارتفاع ضغط الدم بيتقسم لقسمين، القسم الأول اللي هو تغيير نمط الحياة لنظام صحي، وهذا بحد ذاته ممكن يساعد أو إنه يحافظ عليك ويعالج ارتفاع ضغط الدم.
والنوع الثاني اللي بنستخدم فيه الأدوية. رح نتكلم في الدقائق الجاية عن الجزء الأول اللي هو تغيير نمط الحياة. أهم خطوة في تغيير نمط الحياة اتباع الأكل الصحي المتوازن. كل الأغذية الصحية المفيدة للقلب إحنا نسميها داش، زي الفواكه، الخضار، القمح، منتجات الألبان قليلة الدسم، الأسماك والدجاج، التقليل من أكل الدهون المشبعة، هذه كلها مفيدة لمرض ارتفاع ضغط الدم. أخذ كمية مناسبة من ملح البوتاسيوم في الأكل ممكن أنه يساعد في تقليل ومنع ارتفاع ضغط الدم، ولكن لازم ننتبه أنه أنت ما تعاني من قصور كلوي. من الخطوات الأساسية والمهمة أنك أنت تقلل من استهلاك الملح في الأكل، لأنه مهما أضفنا دواء أو اثنين وأنت أكلك مليان ملح ما راح تستفيد الاستفادة القصوى. لازم ننتبه للمصادر الخفية للملح، مثلا المخللات، الأكل المحفوظ بصورة عامة، الأكل المعلب والأكل المفرزن بيكون في كميات ملح جدا عالية. الحفاظ على وزن مثالي جدا مهم، وزي ما تكلمنا أن الوزن والسمنة مرتبطة بارتفاع ضغط الدم. خسارة الوزن الزائد هذا لو كنت تعاني من السمنة راح يساعد على السيطرة على ضغطك. حاول أنك تمارس الرياضة على الأقل 150 دقيقة في الأسبوع. النشاط البدني والرياضة ممكن تساعد على إنقاص ضغط الدم وتساعدك في الحفاظ على وزن مثالي. الإقلاع عن التدخين جدا مهم، وزي ما تكلمنا عن أضرار التدخين وكيف هو مرتبط بارتفاع ضغط الدم. حاول أنك تسيطر على مستوى الضغوطات النفسية والقلق في حياتك. قراءة القرآن، قراءة الكتب، المشي، الرياضة والنوم لساعات كافية، هذه كلها مهمة تساعدك في تقليل الضغوطات النفسية. متابعة قراءات ضغط الدم في البيت جدا مهم، اكتبها في ورقة وجيب هذه القراءات معك في العيادة، راح تساعدنا نعرف هل ضغطك تحت السيطرة أو لا، وهل نحتاج نعمل أي تغيير في أدويتك. من الأخطاء الشائعة إنه المرضى يوقفوا أدويتهم والخطة الغذائية لما يلاقوا الضغط عندهم انتظم. طبعا الضغط ما انتظم إلا لأنك أنت ماشي على هذا الدواء، أول ما توقفه راح يرتفع عندك الضغط مرة ثانية. وزي ما تكلمنا مرض الضغط بصورة عامة من الأمراض المزمنة اللي راح تحتاج تكمل على العلاج لفترات طويلة. إذا كنت تعاني من ارتفاع ضغط الدم واكتشفت إنك حامل، أهم خطوة تعمليها إنك تحجزي أقرب موعد مع دكتورك علشان يراجع أدويتك. في بعض الأدوية ما تناسب المرأة الحامل بالذات في الشهور الأولى من الحمل، لأنها ممكن تسبب تشوهات خلقية في الجنين لا سمح الله. الجزء الثاني من العلاج هو استخدام الأدوية. اختيارنا للدواء المناسب لك يعتمد على صحتك العامة وإذا كنت تعاني من أي أمراض أخرى أو لا. بصورة عامة الهدف الوصول إلى ضغط دم في المستوى أقل من 130/80، ولكن الهدف يختلف من مريض إلى آخر على حسب وجود أمراض أخرى زي أمراض القلب وأمراض الكلى وغيرها. في عندنا عدة مجموعات للأدوية نقدر نستخدمها لعلاج ارتفاع ضغط الدم، من ضمنها مدرات البول، مثبطات الإنزيمات معينة نسميها الأيس انهبيتور، في بعض الأدوية تشتغل على قنوات الكالسيوم في الخلية نسميها الكالسيوم شانل بلوكر وغيرها. في عندنا حالة خاصة من ارتفاع ضغط الدم نسميها ضغط الدم اللي ما يستجيب للأدوية. إيش يعني؟ في دي الحالة المريض بيكون بياخد 3 أنواع أو أكثر من أدوية الضغط من ضمنها مدرات البول، لكن ضغطك ما زال مرتفع. طبيبك راح يقوم لك ببعض الفحوصات والتحاليل عشان يتأكد من عدم وجود سبب ثانوي، وراح يحاول يغير من أدويتك إلى أن يوصل لمجموعة مناسبة تسيطر على ضغطك. من ناحيتك مهم جدا أنك تلتزم بأخذ الأدوية في وقتها وبالجرعات الموصوفة لك، تلتزم بالحمية الغذائية، تنتبه أنه أكلك ما يكون في شيء بيرفع الضغط، وما تكون بتاخد أي أعشاب أو أدوية دكتورك ما يكون عارف عنها. ارتفاع ضغط الدم من الأمراض المزمنة وعادة تحتاج تستمر على العلاج لفترات طويلة. علشان تتأكد من انتظام الضغط عندك تحتاج التالي: خذ أدويتك بانتظام. إذا حصل معك أي أعراض جانبية من العلاج تأكد أنك تراجع دكتورك علشان يقدر يدور لك على البديل الأفضل لحالتك. المراجعة المنتظمة في العيادة جدا مهمة علشان تتأكد أن الضغط في المستوى اللي احنا نبغاه، وتذكر دائما أنه أنت حتشتغل مع دكتورك كمجموعة واحدة علشان تقدروا توصلوا لمستوى آمن وطبيعي لضغط الدم. وزي ما تكلمنا اتباعك لنظام حياة صحي مهم جدا. الأكل الصحي، خسارة الوزن الزائد، ممارسة الرياضة بانتظام، الإقلاع عن التدخين والتقليل من مستوى القلق والعصبية والضغوطات النفسية راح يساعدك في السيطرة على ضغط الدم. أتمنى تكون هذه المعلومات فادتكم. لا تنسوا الاشتراك في القناة، تفعيل جرس التنبيه علشان توصلكم الفيديوهات أول بأول، وتعطوا هذا الفيديو إعجاب، شاركوا مع الأهل والأصحاب.
أنا أشوفكم إن شاء الله المرة الجاية في الفيديو القادم. تابعوني ودمتم بصحة وسلامة.